بسم الله الرحمن الرحيم. معكم دكتور رامي العباد، استشاري مكافحة العدوى ورئيس الجمعية الفلسطينية لمكافحة العدوى. هنكمل من ضمن سلسلة المحاضرات Infection Prevention and Control in Dental Setting. محاضرتنا هتكون عن Respiratory Hygiene والكف اتيكيت اللي هي ترتيبها بالجدول بتاعنا. هيكون المحاضرة الرابعة New Elements Added to Standard Precaution في 2007. وعادة هو التحكم في العدوى والوقاية منها. بنلاقي بعض المشاكل بنواجهها واللي بنحصل عليها في حالات تفشي بعض الأمراض، وهذه طبعا تحتاج منا إنه نضع توصيات جديدة أو نعزز توصيات مكافحة العدوى الموجودة مسبقا لحماية المرضى. وبالنسبة لخدمة الأسنان تم إضافة عنصرين على الجايد لاين في 2007، وهما الريسبيراتوري هايجين كوف اتيكيت، والعنصر الثاني اللي هو كان السيف انجكشن براكتس. هنتناول في المحاضرة هذه اللي هي ريسبيراتوري هايجين والكف اتيكيت، والمحاضرة الجاية إن شاء الله هنحكي عن السيف انجكشن براكتس. بالنسبة للريسبيراتوري هايجين والكف اتيكيت، استندا طبعا للملاحظات خلال تفشي مرض الالتهاب الرئوي اللي هو السارس، لو إنه نتيجة فشل اتخاذ أو تنفيذ بعض التدابير لمراقبة المرضى والزائرين ومقدمي الخدمة الصحية واللي هم بيعانوا في الأصل من أعراض تنفسية، أو ساهمت في انتقال مرض السارس. وبناء عليه قامت اللي هي CDC بأخذ ذلك بعين الاعتبار وإضافة اللي هما الريسبيراتوري هايجين والكف اتيكيت على الجايد لاين في 2007. الريسبيراتوري هايجين والكف اتيكيت في طبعا اللي هو مجموعة من التدابير الوقائية من العدوى والمصممة لحد من انتقال العدوى الأمراض التنفسية، والتي تنتقل عن طريق اللي هو الرذاذ أو الهواء اللي هي معروفة الدروبلت أو الإيربور. النقطة الأولى كانت اللي هي الاستراتيجيات للفئات المستهدفة، وأن هي المرضى والزوار اللي ممكن يكونوا مصابين بعدوى مرض تنفسي يكونوا غير مشخصين. أي شخص بيعاني من علامات المرض تظهر عليه أعراض مثل السعال والاحتقان والرشح، أو زيادة في الإفرازات مثل اللي هي respiratory secretion. في طبعا اتخذت مجموعة من التدابير لاحتواء اللي هو respiratory secretion. أولا هي تغطية منطقة الفم والأنف وسط منديل أثناء العطس أو السعال. الحاجة التانية اللي هي استخدام أقرب سلة مهملات للتخلص من النفايات المستخدمة. النقطة الثالثة كانت تطهير وتنظيف الأيدي بعد ملامسة أي respiratory secretion أو أسطح ملوثة. الحاجة الرابعة إني أوفر ماسك جراحي لأي مريض بيتردد على عيادة الأسنان وعنده أعراض مرض تنفسي. النقطة الخامسة اللي هي أوفر مكان منعزل للمرضى اللي عندهم أمراض تنفسية عن باقي المرضى إن أمكن ذلك. يتم عملية ترياج للحالات إن أنا لو لقيت إنه أي حد بيعاني من أمراض تنفسية عنده سعال أو كحة، وغالبا دي حالات بنشوفها كتير في فصل الشتاء، الناس اللي بتعاني من الإنفلونزا واللي دول بيحتاجوا إني أنا أفصلهم عن باقي المرضى إذا كان عندي أكتر من صالة، وإني أخليهم يلبسوا ماسك جراحي إذا كان متوفر. لما يكون بيعطس يستخدم منديل ورقي على أساس يغطي منطقة الفم والأنف. في طبعا لازم يكون في عندي في كل عيادة زي رسالة تذكارية هيك إني أعلق بوستر في العيادة. البوستر بيوضح إيه طبيعة المرض وكيف يتعامل مقدم الخدمة الصحية في حالات إنه والله يكون في عند أي أحد أعراض اللي هي السعال أو عنده كحة أو في علامات حرارة عليه. فالبوستر بيكون متعلق في مكان جلوس المرضى
على أساس إنه كنوع من التوعية والإرشاد ليهم. بنشوف زي ما إحنا شايفين في الصورة إنه لو ما كانش في منديل ممكن يستخدمه المريض، مع إنه ممكن يعطس على منطقة اللي هي ال- الكتف أو الفور أرم، على أساس إنه يمنع انتقال الرذاذ لمناطق بعيدة. في بعض المستلزمات الأساسية اللي يجب توفرها في مركز الأسنان، على أساس إني أحد من انتشار المرض، وهي عبارة عن توفير مناديل ورقية. أيضا يكون في عندي سلة محملات، آه، ممكن أتخلص من المناديل المستخدمة فيها بدون لمس للسلة، كحول جل لفرك الإيدين وتطهيرها، مواد لغسل وتنشيف الأيدي إذا توفرت مغسلة في المكان، كمامات جراحية للمرضى اللي بيعانوا من أمراض التهابات تنفسية وسعال. في بعض الإضافات الاحتياطية أو احتياطات إضافية اللي ممكن إن أنا آه، أضيفها. أولا هو يجب تثقيف مقدمي خدمة الأسنان، سواء كان تمريض سواء كان أطباء أي عاملين في المنشأة بتاعة الأسنان، لازم ندربهم وأعرفهم على طبيعة الأمراض التنفسية، وكيفية انتقالها وكيفية الوقاية منها، علشان أقدر على قدر الإمكان أمنع من انتشارها، وفي نفس الوقت إني أحمي مقدمي الخدمة الصحية والمراجعين اللي بيترددوا عندي على العيادة. الCDC اللي هي مركز مكافحة الأمراض والوقاية، بتوصي بإنه ضروري على كل مقدم خدمة صحية في الأسنان إنه يحصل على جرعة من لقاح الإنفلونزا سنويا، اللي هو الموسم الإنفلونزا اللي بيبدأ من 1/10 وبينتهي ب30 مارس. طبعا ضروري جدا، لأنه زي ما احنا عارفين إنه طبيب الأسنان بيكون قريب كتير من وجه المريض أثناء العمل، وبيكون كده معرض كتير على إنه يتعرض للعدوى أثناء العمل مع المرضى. شكرا لحضراتكم، وإن شاء الله هنكمل المحاضرة الجاية.